بسم الله الرحمن الرحيم. محدثكم نهار عبد الله الخالدي من المانيا بون. اليوم احنا فرحتنا فرحتين، فرحة جمعة هالجهة الطيبة وفرحة الأمطار اللي طاحت على مدينتنا في الكويت. وفرحة خسارة برشلونة. وعلى الخليج كافة يعني مو بس الكويت. ونبعث لكم هذه الرسالة نقول لكم احنا بخير وستين نعمة وطيب، والله ما ناقصنا إلا شوفة ديرتنا وشوفة هالمطر فيها. وعندنا الأخ مبارك العدواني أبو مشعل وده يبعث رسالة تهنئة إلى جميع من في الكويت من الكبير للصغير. تفضل أبو مشعل. الحمد لله رب العالمين على الخير اللي جاء وعلى الأمن والأمان، وأبعث رسالة أن عسى المطر مبروك على ديارنا وعلى ديار المسلمين كلها، وعسى إن شاء الله رحمة عامة، وعسى الله يطول عمر قادتنا وحنا بخير وستين نعمة. وهذا فضل من العزيز الحكيم جمع هالجهة الطيبة والشفاء من الله، والحمد لله رب العالمين. وهالخير اللي جاء ولا يبي الا حمد وشكر، ونحمده ونشكره ونثني عليه. جزاك الله خير ابو مشعل. وسلامتكم. جزاك الله خير. معانا الدكتور طبعا الدكتور الجامعي مبارك المسالم العجمي، فتفضل اذا في كلمه ترسلها. اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على اشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم. اول شيء احنا نقول الحمد لله على كل حال، والحمد لله احنا تجمعنا في هذا المكان الطيب وقلوبنا كلها ان شاء الله متجمعه. واوجه رسالتي لاهل الكويت واقول عسى الله يحفظكم والحمد لله، وابشركم بكم مكفولين من عند الرب عز وجل، لان ايديكم البيضاء التي دارت العالم ما يضيع هذه الايدي البيضاء الرب عز وجل. وهذا ان شاء الله انه في خير، وان الرب عز وجل غاثكم، وعسى رب ينزل فيها البركه ويفرج عن كرب كل من فيها كربه. وشراء بصراحه يعني اخواني سواء ابو طلال العتيبي او اخوي ابو سلطان او اخوي دخيل القحطاني سعاده اللواء، واخوي حمد واخوي مهنا العدواني وجويعد العجمي، هم طبعا الكل عنده كلمه. فالحقيقه انا اتوجه الكلمه لاخوي سعاده اللواء. مساكم الله بالخير والحمد لله على الجمعة. أولا إن شاء الله أبارك لدولتنا وشقائنا أخواننا الكويتيين. هذا المطر جعل الله خير وبركة وعام بنفع البلاد، وكذلك بلادي المملكة العربية السعودية إن شاء الله يعم بها الخير ويجعل إن شاء الله كلنا أخوان ويعم بنفع المسلمين. فإن جينا هنا إن شاء الله مع الأخوان لكلهم وجه خير وبركة، ما عينا منهم إلا كل علم الغانم وكل طيب، وهم شدادنا وسندنا في هالمنطقة. الله يحفظهم ويوفقهم. وشاكر إن شاء الله لأخواني في هالديوانية، الله يحفظهم. الآن الكلمة اللواء أبو طلال. ما عندي أكثر ما قالوا الشباب، لكن نقول الحمد لله على الخير اللي عم الخليج، الأمطار اللي عمتها الخليج، الكويت والسعودية وقطر والإمارات والبحرين، واللي نقول الآن في ديوانية الكويت كأخوان وكزملاء الحمد لله اللي قضينا على أيام 3 شهور كأنها يومين. الجميع واللي أسسوها كويتيين تسمع، فما ينسون وهذه ما هي محتاجة على الكويتيين، ولكن الاسم ديوانية الكويتي والسعودي والعربي من كل ناحية من دول الخليج ونقول له مرحبا. وافينا ابو مشعل الله وجيهكم وافينا. طبعا الحديث ما خلص، معنا مجموعه شباب متواجدين الان في الديوانيه، ولا ننسى اخوي هزاع العجمي ابو سلطان، ودي اقول لك كلمتين. فيا هلا فيك اخوي هزاع، تفضل. ما قصروا اخواني كلهم وافين وتكلموا الكلام اللي انا بقوله وغير الكلام اللي انا بقوله. الحمد لله اللي الله جمعنا عالجنا، والحمد لله كل واحد بخير وستين نعمه. جاتنا على الامطار والرحمه، وعسى الله يكفي اخواننا شر السيول والفيضانات، وان شاء الله الامور تبشر بخير، والحكومه قامت بالواجب وجميع القطاعات قامت بالواجب. فالحمد لله على كل حال. هذه
نعمه من الله، وان شاء الله بيعديها عليهم ان شاء الله، ولا يكون الا كل شيء طيب. والحمد لله نرجع لديارنا مربعه وخير وستين نعمه ومتشافين، وكل واحد بخير وطيب، وما قصروا الشباب. جزاك الله خير سلطان، بارك الله فيك. جزاك الله معانا اخوي ماجد الحميداني، اهل القصيم، اهل القصيم، يا هلا والله باهل القصيم. يا مرحبا باخواننا الكويتيين، طال عمرك، وحنا وياهم شيء واحد، وضيفونا وقدرونا واحترمونا. هذا نشكرهم محل طال عمرك، وحنا كلنا شيء واحد، يعني السعودي والكويتي كلنا شيء واحد، ما بينا فرق نهائيا. وحنا جايين كلنا علاج، وندور ان شاء الله الشفاء للي احنا جايين ندور، وان شاء الله نلتقي في ديارنا سالمين غانمين ان شاء الله. باذن الله. جزاك الله خير. طبعا احنا انا ما يفوت الفرصه اني اشكر حكومتنا الرشيده وعلى سيدي صاحب السمو الشاهد الامين لكم، وتحياتي لكم، وعيوننا معاكم، قلوبنا معاكم الى الكويت. في شيء بتقول ابو مشعل؟ لا كفيت ووفيت، وعسى الله الله يسلمك. يعز الدوله والقائمين عليها. يا هلا بك ابو مشعل، بارك الله.